السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم سنتعلم إن شاء الله رسم السحابة المضيئة وكيفية تدريج الإضاءة من الألوان الباردة للألوان الحارة درجة بدرجة. درس رائع إن شاء الله في كيفية دمج الألوان وإظهار الإضاءة الشديدة في مكانها. باللون السماوي الفاتح وضعنا الجزء اللي هيكون ظاهر من السماء على يميننا زي ما احنا شايفين. أما السحابة بدأناها باللون الداكن وهندرج ألوانها، تابع معايا. وكل ما رحنا ليم كلما ذهبنا ناحية اليمين هنخلي الألوان فيها الحرارة. الأول باللون الكشميري هكذا هيندمج الكشميري مع اللون الأزرق اللي بدأنا بيه. بعد اللون الكشميري ده هنضع لون برتقالي ليم الحرارة أكتر هكذا. وبعد اللون البرتقالي نضع باللون الأصفر، وبعد الأصفر اللون الأبيض اللي هو أشد إضاءة على الإطلاق. وتلاحظ شيء مهم جدا، ودي معلومة مهمة جدا النهاردة، إن أنا بدمج الألوان بشكل مبدئي من غير ما نضع أي ملامح وأي تفاصيل. شفت اللون الأبيض أعلى إضاءة، السحابة اللي في مواجهة الضوء هندمجها أيضا بشكل مبدئي. التدريج اللوني اللي احنا شايفينه ده بدون تفاصيل لكتل السحاب. كتل السحاب هنظهرها وهنرسمها باللون المضيء، هنعمل تباين بين الكتل وبعضها، ولكن مبدئيا كده وزع لون السحاب وادمج الألوان بهذه النعومة التي نراها. وده أهم شيء، فقط ندي إضاءة مبدئية للكتل بشكل مبدئي، ودي مرحلة بتسبق مرحلة وضع التفاصيل. فدي إضاءة بتبين كتل السحاب بشكل مبدئي اللي هنبين عليها بعد كده التفاصيل. ونبدأ ندمج الألوان هكذا استعدادا للون الأبيض المضيء جدا اللي هنضعه في أطراف كل كتلة. والكتل دي تقريبا ملامحها ظهرت أمامنا الآن. وكل مرة بندمج الألوان في بعضها بالشكل اللي احنا شايفينه علشان نعمل التدريج اللوني وتدريج الإضاءة اللي احنا شايفينه ده. طبعا هنا زودنا الحرارة شوية بين السحب وبعضها، وهنبدأ نرسم السحب بلون أغمق شوية، كأن دي سحب مغطية سحب وسحب على سحب. والجزء اللي تحت ده هنضيئه لسه شوية كمان. أطراف الكتل السحب القريبة خدت أطرافها أيضا بلون فاتح مناسب، إضاءة مناسبة للون الداكن ده. وفي كل مرة بندمج الألوان في بعضها هكذا لنحصل على النعومة. السماء مضيئة من تحت شوية، وكتل السحاب البعيدة جدا بشكل أفقي هكذا. وهنزود الحرارة في الأطراف اللي على اليمين شوية، أطراف اليمين ناحية الإضاءة هنزودها شوية بالحرارة. تابع معايا ولاحظ. لسه لحد دلوقتي ما وضعناش التباين بين كتل السحاب وبعضها. في الجزء ده هنزود الحرارة شوية قبل ما نضع التفاصيل والتباين بين قطع السحاب وبعضها. بنزود الحرارة في بعض الأماكن ونرجع ندمج الألوان تاني. سيب التفاصيل للآخر. كل همنا دلوقتي ندمج الألوان في بعضها بشكل ناعم. الألوان اللي احنا بنشتغل بيها واللي بنرسم بيها ألوان أكريليك، ألوان بلاستيك، ألوان مائية، فهي سريعة الجفاف.
فمهم جدا ندمجها بهذه النعومة، وهي ما زالت طرية لم تجف. والتفاصيل الآخر هنعملها مع بعض بشكل سريع. هذا الدمج، وضعنا الحرارة في مكانها، ووضعنا السحب المرتفعة والسحب المدارية، سحب على سحب. وهنا بدأنا نضع بعض الإضاءة البعيدة. في السحب البعيدة بتكون إضاءة باردة أيضا، لسه ما خدتش الحرارة يعني أحمر يعني أصفر. الحرارة فقط يعني إيه، بشكل ضعيف كده في الأطراف. ناحية اليمين هنهديها شوية هكذا، يعني حرارة خفيفة كده في إيه، في أطراف السحابة البعيدة دي، السحابة الأفقية. وهنا السحابة دي تاخد برضو إضاءة مناسبة لبعدها عن مصدر الضوء في المقدمة هكذا. السحب البعيدة بتاخد إضاءة مناسبة، إضاءة هادية، إضاءة باردة هكذا، خفيفة جدا، يعني تباين خفيف. أما القريبة من الإضاءة تاخد بلون حار شوية. أما القريبة جدا تبدأ تاخد أعلى إضاءة في الأطراف هكذا. تابع ولاحظ معي. بدأنا ندي التفاصيل، وأول طبقة من طبقات السحاب هكذا باللون الأبيض كما قلنا. هنبدأ نرسم طبقات السحاب، فيحدث التباين بين كل طبقة والتانية. وهنا أيضا إضاءة أعلى شوية هكذا. هذه طبقة أخرى. حددنا الطبقات. طبعا هنزود الإضاءة تاني، تابعوا معايا ولاحظوا، هنزود الإضاءة أكتر وأكتر. دي طبقة، والجزئية دي اللي احنا شغالين فيها دي هتكون أكثر إضاءة، يعني الإضاءة كلها منصبة هنا، يعني الإضاءة مخترقة من هذا الجزء. حتى الإضاءة دي هتنزل على الأرض، هتضيء النباتات اللي تحت جدا، وهتضيء الشجرة وأطراف الشجرة بشكل عالي جدا. تابعوا معي. دي كتلة كمان كنا ادينا لها إضاءة بشكل مبدئي، حددناها تحديد مبدئي، والآن بنحدد تحديد أدق شوية، وتفاصيل وملامح أدق شوية باللون المضيء. بهذا التدريج تبدو السحابة وكأنها مضيئة فعلا، كان أصابها إضاءة بشكل واقعي. لاحظ معايا وتابع. كل ما بعدنا الكتل بعدت بنقلل الإضاءة شوية لو تلاحظ. إضاءة خفيفة كده في الكتل، في مقدمة الكتل، كتل السحب هكذا. كما قلنا هنزود الإضاءة بشكل أكبر. في الكتل المتقدمة دي هتاخد إضاءة عالية جدا بشكل كبير جدا باللون الأبيض. هنا زودنا شوية في الأطراف، القمم المتقدمة هكذا. كما قلنا أن هذه الجزئية هي أعلى إضاءة على الإطلاق. فتحة الضوء دي هيكون منها الإضاءة منصبة على الأرض والنباتات اللي على الأرض، هتكون منصبة على المية اللي هتتعامل كمان تحت. هنا أعلى إضاءة على الإطلاق
بريشة صغيرة، ريشة دقيقة، تبدأ تدي طبقات الإضاءة هكذا. وهنا بعض الإضاءة. تعالوا نشوف بقى الجزئية اللي تحت. النباتات البعيدة باللون الرصاصي، وكل ما اقتربنا زودنا اللون شوية. اللون ده هنضرب عليه بالأخضر الآخر ضربات مناسبة، هيظهر بشكل عالي وشكل جميل، بشكل رائع يعني. هنا كلما لما اقتربنا شوية بالكتلة دي الملامح بانت شوية، اللون الأخضر بان شوية. طبعا كل ما بعدنا كل ما الضبابية حولت الألوان للون السماوي واللون الرصاصي. وهنا كتلة شجر في الجزئية دي ظهرت باللون المظلل فقط. أما الأرضية هتكون مضيئة جدا، ما عدا الأماكن اللي ورا الكتل الشجرية دي هيكون فيها ظل. شفت الإضاءة هنا ظل شوية، وهنا ظل شوية، الفرشة عكرت، فاستفدنا باللون المظلل ده في الأماكن المظللة. أما الساحة الفاضية فهتكون مضيئة جدا، وهنزود الإضاءة جدا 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 بشكل تدريجي. لاحظوا معايا لحد ما هنوصل لإضاءة باللون الأبيض في البقعة اللي هي تحت الفتحة اللي في السما دي. هنزود الإضاءة فيها جدا. وده متعة اللوحة اللي معانا، إن ركزنا الإضاءة في أماكنها. طبعا هنا جسر ظل بين المياه والكتلة والمساحة الأرض الخضراء، ظل مبدئي، وهنديله ملامح وتفاصيل باللون الأخضر الفاتح بعد ما يجف شوية بشكل سريع وشكل رائع وبطريقة سهلة جدا. هنا المية وتدريجة المية. المنعطف ده واخد ظل، أما في بداية المنعطف هياخد إضاءة شديدة مع الأرض. في الآخر خالص الإضاءة هتكون شديدة جدا في المنعطف اللي هناك ده، فهيديك مصداقية واقعية بالنسبة للإضاءة. الجزئية ديت هنضيئها جدا. طبعا أنا جيت أضع فيها الإضاءة لما حبينا نضع في الجزئية دي الإضاءة. طبعا الألوان لسه طرية، فهنسيبها للآخر نضع فيها الإضاءة تظهر فيها جدا جدا جدا. نباتات. وهنا أيضا بعض التفاصيل لسه. النباتات من قريب هنديلها أوراقها وأطرافها بلون داكن، ولكن خلونا نرسم الشجرة البعيدة دي الأول. سيب الألوان القريبة دي تجف شوية، لأن خلاص ما عادتش بتقبل مني إضاءة، فنسيبها تجف شوية لكي تقبل الإضاءة والتظليل، وحتى لا تندمج الألوان مع بعضها. شوف الشجرة دي هنحولها لكتل وأغصان. الشجرة نفسها هنحولها لأغصان، وكل غصن هياخد إضاءة لوحده في أطراف كل غصن. تابع معايا ولاحظ، وأقترب معاكم بالكاميرا وإحنا بنعمل تدريج لوني لهذه الإضاءات اللي هنضعها على رأس كل كتلة. دي سيقان الشجر بعد ما ادينا الظل المبدئي وإضاءة مبدئية زي ما عملنا في السحاب. رسمنا السحاب وحتى واحنا بنضع الضوء وضعناه بشكل مبدئي. ظهرنا كتل السحاب بشكل مبدئي.
وفي الأغصان الخضراء نفس الكلام، ظهرنا الأغصان بشكل مبدئي زي ما احنا شايفين، وهنزود الإضاءة باللون المضيء جدا زي ما عملنا في السحاب أيضا. يعني مراحل، انت بتدي الملامح، بندي الملامح على مراحل، مرحلة مرحلة بشكل تدريجي كده. الأطراف كما قلنا دايما في الكتل النباتية بنهتم بالأطراف شوية، أطراف الأغصان. هنا الكتلة النباتية البعيدة دي ادينا لها أخضر مناسب في إضاءة كده في مواجهة الضوء بشكل مناسب لأنها بعيدة، وطبعا هنزود إضاءتها تاني وأيضا بشكل مناسب. وتحت الشجرة تلاحظ إن احنا وضعنا ظل الشجرة تحتها وممتد ناحية الشمال. النباتات القريبة تفاصيلها باينة شوية، وضعنا لون الظل، وباللون المضيء جدا بدأنا ندي أطراف النباتات ليحدث ذلك التباين الذي نراه. طبعا الألوان لما جفت بدأت تندمج في بعضها بشكل رائع، والضربات بدأت تظهر. الألوان مش بتاكل بعضها. وشوف الإضاءة، بدأنا نزود مساحة الإضاءة في الأرض وخاصة تحت فتحة الضوء، وهزود الإضاءة تاني. يعني شفت إضاءة عالية خالص إزاي باللون الأصفر الفاتح، هنزودها خالص باللون الأبيض تاني، وخاصة في الجزء ده. شفت بدأت أزود الإضاءة إزاي هنا في الجزء ده اللي هو تحت الفتحة اللي في السماء اللي منزلة الإضاءة في هذه البقعة. والتدريج الضوئي هكذا. الأطراف، كل كتلة غصن بنيجي في أطرافها، في كل غصن بنيجي في الأطراف وبندي الإضاءة. طبعا أنا بدي الإضاءة بشكل مبدئي، هوزعها دلوقتي وهقترب معاك بالكاميرا. أيوة، هوزع من الإضاءة اللي أنا وضعتها بشكل مبدئي دي، وأنا نازل لتحت في كل غصن باللون الأخضر مع اللون الأصفر المضيء اللي وضعناه. نبدأ ندرج الألوان من الإضاءة العليا خالص وإحنا نازلين لتحت كده في الأعماق لحد ما بنوصل للون الظل العميق، كل كتلة لوحدها. فحدث ذلك التباين الرائع اللي احنا شايفينه. وخلي بالك الأطراف المضيئة دي لسه هضع عليها إضاءة عالية جدا باللون الأبيض، وأنا بضع الإضاءة النهائية هتكون ملفتة جدا. الإضاءة النهائية خالص هنزود الإضاءة في الأطراف دي تاني، مع أنها مضيئة إزاي هنزودها إضاءة تاني. هنا بدأنا نضع الإضاءة النهائية، الإضاءة الأخيرة اللي هي أعلى إضاءة على الإطلاق، وبرضو على الأطراف، لتنتهي رحلة اليوم ودرس اليوم اللي هو كيفية وضع الإضاءة. يا رب نكون استفدنا واستمتعنا. أصدقائي الكرام، في الختام دعوتي للجميع بالتيسير والنجاح، اللهم أمين يا رب العالمين. وأذكركم بوضع إعجاب دعما لهذا المجهود كي ينتشر الخير على أيديكم. بارك الله فيكم وحفظكم، وعلى أمل لقاء وأجواء جديدة ومعلومات جديدة في الرسم والفن التشكيل. لكم مني أطيب المنى وأسمى الدعوات، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.